بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لجمهورية تركيا وبالأخص الأستاذ عبد الله إيرموالي أورفا على جميع التحيات التي قدمت لنا من جمعية النجاح وجميع نقول الجمعيات الخيرية داخل الكويت من خلال عملنا من بداية الأزمة السورية، ونحن نعمل في هذه المنطقة. طبعا ترى ولا يعرف عربي عادي. ونحن نعمل في هذه المنطقة، ما رأينا من أورفا وتركيا بشكل عام إلا كل حفاوة وكل استقبال وكل تقدير، ونلتمس هذا العمل وهذا الأجر من الله عز وجل، وأنتم أيضا مشاركين في هذا الأجر. احنا Necat Derneği heyeti kurulu adına evvela Türkiye Devleti'ne, daha sonrasında Türkiye Devleti'ni temsilen Sayın Valimize, Necat Derneği'nin yapmış olduğu hizmetlerde sağlamış olduğu kolaylıklardan dolayı çok teşekkür ediyoruz ve bu hayırda kendisinin de ortak olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. ونحن نعلم ان ولايه اورفا او تركيا بشكل عام تضم اكثر من 4 مليون لاجئ تركي على هذه الارض، لاجئ سوري عفوا على هذه الارض، وفي اورفا تحديدا اكثر من 550 الف لاجئ سوري. هذا العمل وهذا العدد الكبير يحتاج وقفه جاده من دول، لكن اليوم نرى تركيا شايله هذه الامانه بروحها، بالاضافه الى اهلنا في الكويت كدوله وحكومه وشعب ايضا مجمعين. Zor durumda olan ümmetin içerisinde hayırda koşuşturan, yarışan bir ülke var ve bir halk var. نرى في هذه الأزمة يوجد دولة تسعى وتسابق من أجل أن تدعم في الخير للشعب المظلوم. Halkıyla birlikte bunu yapan bir ülke var. ونرى أن الدولة تسعى مع شعبها لدعمه. Bu da Kuveyt devleti. وهذه الدولة هي الدولة الكويتية. Kuveyt emiridir. أمير الكويت. Kuveyt'teki Necat Derneği ve Necat Derneği gibi birçok hayır kuruluşunun yaptıkları dernek. منظمة نجاة وكذلك أمثالها. Gençlerdir, doktorlardır ve hayırlar yarışan toplum gruplarıdır. Allah hepimizden razı olsun. شبابها والدكاترة. نقول لكم كلمة رضي الله عنكم. اليوم بس اساس نوقع ان شاء الله بروتوكول لترميم مدرسه راح نسميها باسم ان شاء الله مدرسه محمد عبد الواحد الايوب، يدرسون فيها بنات الدار عندنا، يدرسون في المدرسه يمهم، لكن المدرسه قديمه تكفلوا فيها عائله الايوب بترميم مدرسه بالكامل. سيتم ان شاء الله شهر 2 او بدايه شهر 3 افتتاح المدرسه. وفي شهر 9 ان شاء الله القادم، الزياره الماضيه وقعنا بروتوكول لمدرسه عبد الله علي المطوع، سيتم افتتاح ان شاء الله في شهر 9. وعاد اعطيت عهد باسمي عنكم كيفكم، ايضا لاخواننا المحتاجين من السوريين او حتى الاتراك يكونوا شركاء مع بعض ان شاء الله، فراح تكون مدرستهم وباذن الله سيتم ايضا افتتاحها في شهر 9 القادم مع بدايه العام الدراسي. Şu an imzalayacağımız protokol bir okulun tercümüyle ilgili, restorasyonuyla ilgili olacak. Ancak ayın 9'unda, 9. ayda Allah'ın izniyle sizin adınıza ben söz veriyorum. Sayın Valimizin doğum yeri olan Midyat'ta bir okul yapma sözü veriyoruz inşallah. Oradaki Suriyeli ve muhtaçlara yönelik bir okul yapacağız inşallah. Burada da bir tane. Burada aynı şey. Aynı şekilde burada da bir okul yapmayı taahhüt ettik. 9. ay. İbrahim'in bir kamera. Bismillahirrahmanirrahim.